لا لا إله إله إلا الله إلا الله محمد محمد رسول رسول الله الله أشهد أشهد أن لا أن لا إله إله إلا الله إلا الله وحده له لا شريك لا شريك له له وأشهد وأشهد أن أن محمدا محمدا عبده عبده ورسوله ورسوله آمنت بالله بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه. conversation tadi. अच्छा